ابدأ عملك الخاص وحقق أحلامك مع DXN. ما تحتاج رأس مال، ماكو مجازفة، ما تحتاج لا محل ولا مخزن، لا مدير ولا موظفين، ما تحتاج شهادة جامعية ولا مؤهلات دراسية، ما تحتاج لا رخص ولا تصريحات عمل، ولا حتى تحتاج تترك وظيفتك. الطريقة باختصار: بدل منتجاتك ودلي غيرك يبدل منتجاته. كنا نستخدم الشامبو والصابون والزيت والمعجون والقهوة والبودرة ومجموعة عناية البشرة. اللي علينا أنه نستبدل منتجاتنا العادية لمنتجات DXN الطبيعية والمشهود إلها عالميا، ثم نستمر ونجعلها المواد الأساسية بمشترياتنا، بعدين ندلي غيرنا عليها. مشروع DXN جميل جدا. أنا وأنت نتسوق من المحلات ونشتري المعجون والصابون والشامبو والكريمات والقهوة والشاي والكاكاو وغيرها من سنين، ولكن بدون مقابل مادي نحصل عليه من نشتري هاي المنتجات، وحتى احنا نروج لهاي السلع لأهلنا ومعارفنا ويروحون يشتروها وتكون كدعاية لهاي السلع وبدون مقابل. مع DXN حتحصل على منتجات تخبل ومقابل مادي أروع. بطاقة التخفيض من DXN تخلينا نشتري أغراضنا الاستهلاكية اللي نريدها من مراكز DXN ونحصل على كل منتج نشتري نقاط. وإذا قلت لأحد من أهلك ومعارفك عن هاي المنتجات وسجلوا أعضاء لدى الشركة واشتروا منها، فراح تسجل نقاط مشترياتهم باسمك وأسمائهم، وإذا هم قالوا لأصدقائهم وراحوا واشتروا، هم أنت راح تستفيد من نقاطهم ونقاط كل من يجي عن طريقك. الاشتراك سهل جدا ويانا، اشتري كل شي تريده من منتجاتنا بما يعادل 100 نقطة فقط، وراح تصير عندك بطاقتك الخاصة ورقمك الخاص في DXN. الأجمل إنك تستطيع دعوة أصدقائك ليكونوا شركاء النجاح معك حتى لو كانوا في أي دولة أخرى، بس تنطيهم رقم عضويتك وتدعوهم لتبديل المشتريات مالتهم مثلك والانطلاق في درب النجاح. اتواصلوا ويانا اليوم واتساب